السلام عليكم، مساكم الله بالخير. كيف حالكم كلكم؟ طبعا اليوم نبي نتكلم عن عادة من عادات العرب الشهيرة اللي هي الكرم، واشتهروا فيها عرب في الجاهلية وبقت اسمائهم إلى يومنا هذا معنا. لكن ما راح نتكلم عن الشخصية المشهورة البارزة اللي هو الكريم حاتم ابن الطائي. نبي نتكلم عن بعض من دخل على المسلمين من مواليهم وأخذ أو اكتسب منهم العادة هذه، عادة الكرم. طبعا نبي نتكلم عن عمارة بن حمزة الهاشمي أو المشهور بعمارة بن حمزة من موالي بني العباس. موالي معناها الحلفاء أو خلينا نقولها بمفهومنا اليوم كأنه كفيلة. طبعا فلان مولى باهلة، فلان مولى غنى، فلان مولى مذحج، فلان مولى، يعني الرجل هذا ما هو عربي، لكن أجداده الأوائل أول ما دخلوا للإسلام لازم يكون له أحد يعرفونه، يعني يصيرون موالي قبيلة معينة عشان سهولة البحث وسهولة حتى إذا أنه مشى يمين يسار يقول أنا مولى القبيلة الفلانية من مواليهم، فيكون أخف وطأ على العرب. فكان هذا اللي بنتكلم عنه أجداده موالي عبد الله بن العباس رضي الله عنه. اسمه عمارة بن حمزة ويلقب بعمارة بن حمزة الهاشمي. في فترة من الفترات بعد ما حكموا العباسيين مواليهم معهم، يعني أجداد مواليهم كانوا مع أجداد العباسيين، فتربوا. طبعا لا أحد يختلف على أن قريش وبالأخص بني هاشم ما أحد ينافسهم، لا في شرف النسب ولا في مروءة الأخلاق ولا في كرم النفس والحلم والعفاف والفروسية والشجاعة، كلها مكتسبة عند العرب، لكن هم فيهم جبلة من الله، يعني أشياء يتوارثونها. فهذا أخذ الحاجة هذه لأنه تربى في البيئة العباسية، ومع عبد الله بن العباس أجداده وأبائه مع أبائهم إلين وصلوا هم سدة الملك خلفاء الإسلام، فهو كان وزير عند أبو العباس السفاح. فجاء يوم من الأيام على طاري الكرم ومن يتقلد بمن، سئل الفضل بن يحيى البرمكي إنك يا أخي أنت كريم، أنت يا الفضل بن يحيى، والبرامكة مشهورين هم يعتبرون رجال دولة العباسيين مثل ما قال المهلب رجال دولة بني أمية. فسئل الفضل إنك أنت كريم يا الفضل جدا، لكن في كرمك تيه، يعني خيلاء، تعطي وأنت قايل كذا براسك ما تشوف الناس شيء أو شيء زي كذا. وعلى طاري التيه، هذه ولادة بنت المستكفي اللي أبوها خليفة في الأندلس أموية، تقول وأمشي مشيتي وأتيه تيها، يعني أو خلنا نقول أنا والله أصلح للمعالي وأمشي مشيتي وأتيه تيها، أمكن عاشقي من صحن خدي وأعطي قبلتي من يشتهي. طبعا كانوا كذا. فهي تقول وأتيه تيها، التيه اللي أمشي يا الله يا الله، خيلاء. ففيه كرم بالتيه اللي عند الفضل. فقال الفضل هذه والله ما هي عادتي، لكن أنا حملت نفسي عليها لأني شفتها في رجل وأعجبني اللي سواه، مع أنه مسويه فيه هو أبوه. كان يحيى البرمكي من وزراء العباسيين، والحمزة أو عمارة بن حمزة كان بعد من وزراء العباسيين القدامى، يعني على وقت أبو العباس السفاح وأبو جعفر المنصور والمهدي كان هو وزيرهم عندهم ومن مواليهم، يعني أقرب لهم من البرمكي. يقول فكان أبوي يحيى البرمكي وعمارة بن حمزة يتنافسون، وأي أحد يبي يمسك الثاني أو يمسك عليه دليل يطحن على طول، ما فيه. يقول فكان أبوي مسؤول عن خراج الفرس وزكاتهم المناطق ذيك للدولة العباسية. يقول فجاء يوم من الأيام طلبوا منه الخراج من أرض الفرس، يقول فجمع الخراج لهم وعطاهم إياه. فجاء أرسلوا له من دار الخلافة بغداد، قالوا ناقص 1000 ناقص من خراجك السنة ذي 1000 وين راحت؟ أنت ضيعتها، أنت أكلتها، أنت. يقول فبدينا نحسب أوراقنا ونجمع 1000 ترى مبلغ 1,000,000 درهم، ما هو لعب. يقول فاللي حصل إنه جت الرسالة الثانية من دار الخلافة إنه اخلص جب 1000 أو راسك مقابلها، أنت مختلس. يقول فقام أبوي وبيع الضيعة اللي عندنا وبيع أملاكه وكل شيء. يقول فجمعنا 700,000
باقي 300,000 ونقفل. يقول فما في أحد بيسلفنا 300,000 هذه أبدا، وبعدين الوقت كل ماله يضيق، يعني نبغى لنا رجال كبير، أما الخليفة أو وزير. يقول فقال أبوي أنا أعرف رجل هو الوحيد اللي بينقذنا من المأزق هذا. يقول فقلت له من؟ طبعا فاضل يقول كنت صغير أنا. يقول قلت من؟ قال عمارة بن حمزة الهاشمي. يقول قلت لا، يعني هذا هو عدوك، هذا لو هذا ينتظر اللحظة دي عشان يفتك فيك، يسحق مرة. يقول عاد الشكر الله ما لنا إلا هو الرجل الثقيل هذا. روح له وانا ابوك وسلم عليه باسمي وعلمه بالظرف اللي حنا فيه، وخلنا نشوف وش نهاية المطاف معه. يقول فقلت بالشكر الله بروح له. يقول فطلعت له. يقول وجيت دخلت قصره، استاذنت ابي الامير عمارة، قالوا موجود ادخل عليه. يقول فكان معي حاجب، الحاجب هذا زي الوزير اللي ياخذ الملفات، عندك موعد اليوم ما عندك موعد كذا، يمنع الناس من الدخول الا بالترتيب. يقول فكان معي حاجب لعمارة وهو وزير. يقول فدخلت، يقول فلقيته جالس على كرسي صدر المجلس، يقول ولاطخن شعره بالغالية اللي زي من انواع العطور الفخمة ولحيته. هذا عمارة عدو يحيى البرمكي. يقول فكان يناظر في زي المطل عنده، يناظر في هناك. يقولون الناس جالسين في المجلس عنده ولا يناظرهم، اخويا لا فيه. يقول فكنت جاينا من وراه. يقول فقال الحاجب سلم عليه سلم عليه. يقول قلت السلام عليك يا امير. قال ما رد علي يناظر. قلت انا الفضل بن يحيى البرمكي، ويحيى البرمكي يسلم عليك. يقول ولا رد السلام لا علي ولا على ابوي. يقول قلت أبوي أرسلني لك لأن حنا نمر بأزمة مالية الآن وعندنا 300,000 مطلوبين فيها، فنبي فزعتك، نبيك إنك تفزع لنا. يقول فما رد. قال راح وتعال لي بعد ساعتين، راح بشوف تعال بعد ساعتين أشوف إيش موضوعك أنت أبوك. يقول فطلعت وأنا أسحب رجل وأقدم رجل وآخر رجل، منقهر من تعامل الرجل هذا، خلاص حنا أعطينا روسنا. يقول فما حبيت إني أرجع لأبوي وأقول له ترى تصرف زي كذا، لأنها قسوة على أبوي بعد يسمع الخبر الصادم. يقول فجلست برا وأخذت لي، يعني كنت أتمشى مع الناس وأنا أحسب في بالي إنه يا ليتنا سلمنا من مشوارنا للرجال ذا. يقول فرجعت بعد ساعتين ولقيت بغال الدواب هذه البغال محملة. يقول قلت للناس هذه وين هي رايحة البغال دي؟ قالوا هذه طلبها الأمير يبينا نرسلها ليحيى البرمكي. يقول فدخلت عليه أبي أشكره وأقول له شكرا أنك يعني مرتبنا وزينت وضعنا وفزعت لنا. يقول فدخلت عليه وقلت له أشكرك باسمي وباسم أبوي وباسم عائلة البرمك اللي. يقول فقال شفتها برا خذها يلا وتوكل، خذها وفارقنا يلا لا عاد أشوفك عندي هنا ثاني مرة. يقول فأخذته وجيت لأبوي ولا علمته بالتصرفات السيئة اللي سواها معي أبدا. يقول فبعد مدة جمع أبوي المبلغ الدين 300,000 درهم، قال لي يلا خذها وروح ردها له. يقول فأخذت 300 بعد ما جمعناها أنا وأبوي والعائلة ورحنا. رحت أنا أخذتها بنفسي أنا يا يحيى ووديتها له من الموقف الأول هو معي. يقول فجيت وقلت له شكرا على أنك يعني ما تخليت عنا ولا استغليت الفرصة الدين اللي عنا فيه والضائقة يعني كان بإمكانك أنك تقول لا، وأبوي ينقص رسمي. يقول فكان على نفس الهيئة ما يناظرني. قال وش فيك أنت؟ وش تبي أنت الحين؟ يعني أنا ما أعرف وش موقفك عندي، وش تبي؟ يقول أنا جيت مرجع لك 300,000 درهم. يقول فالتفت علي قال شايفني قسطار عندك أنت وأبوك تأخذوا مني دراهم تردوا لي دراهم؟ خذها لا بارك الله فيك من ولد لا أنت ولا أبوك، خذها يلا وانقلع، خذها وانصرف عن وجهي بسرعة لا أشوفك. القسطار معناها الصيرفي، يعني أعطيتكم فلوس رجعتوا لي فلوس، أنا فيني أنا، فطبعا هو اللي يقول ما سقط مني فهو لمن أخذه بعد، يعني أي شيء يطيح مني ترى أنا ما أدنق وأخذه. ومن الأحداث اللي زي كذا أبو جعفر المنصور يعني كان يشوف إنه لازم إنه يعني نفرك خشمه ذا، لازم أدبه. فقال كانت عنده ضيعة عند عمارة وبانيها ومكلفته 1000
ضيع المزارع وحط فيها قصر، ودائم يسولف مع الامير عنها اني بعزمك فيها وما ادري ايش. فقال ابو جعفر المنصور لازم ان نرتب له موضوع يعني عشان منها ادبه عند الكلام ذا، بنزل من قدره اللي هو رافع خشمه فوق علينا. يقول فجاء قال ابو جعفر المنصور دس احد الناس قال له اسمع، اذا دخلنا تعال اشتكني وقل انا مظلوم، خذ ظليمتي، وش ظليمتك الفلانيه، قل عماره هو اللي ظالمني. قال الرجل زين. فيوم جلسوا كان عماره جالس مع ابو جعفر المنصور، قال دخل الوزير قال في رجل عنده شكوى برا يبي يتظلم. قال دخله خلنا نشوفه. فدخل اللي يتظلم، واول ما جاء عند ابو جعفر المنصور جلس على ركبه وقال انا مظلوم انتصر لي ابو جعفر يا امير المؤمنين. قال وش فيك وش فيك؟ من اللي ظلمك؟ قال ظلمني عماره. قال وش ظلمك في عماره؟ قال اخذ مني واحده من ضياعي. فقال ابو جعفر المنصور يا عماره قم اجلس في جنب الرجال اللي مشتكيك. قال عماره ماني بجالس. قال قم، هذا مجلس قضاء الحين، رجل ذا مشتكي، قم اجلس في جنبه خلني افصل بينكم. قال ماني بجالس يا امير المؤمنين في جنب الرجال ذا، مجلس انت جلستني فيه مستحيل انزل منه المكان اوطى. الرجل هذا وش يشتكيني فيه؟ انا ما اعرفه، بس وش يشتكيني فيه؟ وش تبي مني انت؟ قال الضيعه حقتي اللي اخذتها. قال اشهدكم يا ناس، ان كان له ضيعه عندي فانا اعطيته حقه فيها بياخذه مني الان وانتم تشهدون، وان كان مال الشيء وهو ظالمني فانا اعطيته الضيعه اللي يبيها، بس ما انزل من كرسيي ذا واجلس معه في الارض. مكان انت جلستني فيه يا امير المؤمنين مستحيل اني اقوم منه. فقال ابو جعفر المنصور قبحه الله، يعني ارتفع من حيث اردنا ان نوضع، يعني الكلام اللي قاله يرفعه زياده عندي، وانا كنت ابي انزل قدره، هذا وش نسوي به؟ فدخل ابو جعفر المنصور على زوجته وعلمها، قال انا عندي عماره كذا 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 صار. قالت مستحيل في رجل زي كذا يعني. قال لا هذا عماره. قالت طيب انا ابي اختبره. قال بكيفك اختبريه. فهو جالس في يوم من الايام مع ابو جعفر المنصور، طبعا الان في الاختبار، فجت واحده من الجواري معها هديه سبحه على شكل عقد. قالت هذه هديه من زوجة امير المؤمنين لزوجتك يا عماره، بارك الله فيها بارك الله فيها. اخذها عماره وسبح بها شوي بالعقد. فيوم جاي يقوم من المجلس نزل العقد وقام راح لبيته. فاول ما رجع جت زوجة امير المؤمنين قالت ها؟ قال والله ما اخذه خلاه في مكانه. قالت يمكن نساه. فلان قم خذ العقد هذا والحقه بسرعه، هذا اختبار غصب تاخذه. فالحقه على الامر بالعقد، طق عليه الباب فتح عماره. نعم. قال انت نسيت العقد اللي اعطتك زوجة امير المؤمنين لزوجتك؟ قال له هو صحيح هذا هديه؟ قال خذه، انا اعطيتك انت هديه يا خادم، ارجع ما احتاجه لا انا ولا زوجتي، العقد هذا وش نبي به؟ فرجع. فكانت قيمه العقد 10,000 درهم. فيوم جاء قال ابو جعفر المنصور الخادم وش سويت؟ وكانت زوجته عنده. قال والله اعطاني، هذا هو وهبه لي هديه. قالت زوجة ابو جعفر المنصور نزله. قال لا اعطاني هديه. قالت نزله وخذ بداله 1000 درهم مقابل العقد هذا كان في البدايه اختبار، وهالحين لا رده لي. عماره ابن حمزه كذا كانت تصرفاته. الفضل بن الربيع الوزير المشهور في دولة بني العباس، طبعا الفضل بن الربيع من موالي عثمان بن عفان، أجداده كانوا من موالي عثمان بن عفان رضي الله عنه. فاللي حصل أن الفضل بن الربيع بعد كان ينافس البرامكة. شف البرامكة يقلدون عمارة، والفضل بن الربيع يقلد البرامكة، وكان في عهد الرشيد. فكان يتكلم عن ثرائه اللي هو فيه، يقول كان أبوي الربيع يقول لي الزم عمارة هذا الأمير أو الوزير هذا، الزمه، تعلم منه، اجلس في مجلسه، اخدمه. يعني هو في نهاية المطاف الخدمة هذه راح تطلع منها بفوائد بكرة إذا كبرت. هذه التجارب، إنك جالس مجلس واحد من أثقل الوزراء. يقول فدائما ما كان يناظرني وهو يتكلم معي من وأنا صغير عنده، ما كان يناظرني عمارة ذا لا. يعني من أنت عشان التفت لك يا صغير؟ من؟ وهذا الفضل بن الربيع اللي صار الوزير المشهور. فيقول الفضل فجاء مرة من المرات تعب
وكأن اعطياته خفت على الناس. انت يا عمارة بحكم اني انا اخدمه عارف حالته ان التعب وكذا. يقول فقلت لابوي ترى عمارة بن حمزة ظروفه كأنها خفت وهو رجل كبر وتعبان. يقول فقال ابوي بكلم الخليفة له. يقول فكلم ابوي الخليفة الربيع، كلم الخليفة انه صار كذا كذا على عمارة. فقال الخليفة اعطوه 500,000 وخلوه يعدل اوضاعه ويجيني ويبشر بالخير. يقول فاخذتها، يقول الفضل بن الربيع اعطاني ابوي فرحت فرحان مره اني عدلت وضعك، هذه نهايه خدمتي عندك. يقول فجيته ولقيته حاط الغالي على شعره وهو وجعان. يقول جالس ما ناظرني. يقول قلت له انا فلان الفضل اللي انا خدمتك وكذا وكلمت ابوي وسويت. يقول فهو كان يهز راسه ما يتكلم. يقول قلت له فاعطاك امير المؤمنين 500,000 ويقول يرتب نفسه ويجيني ويبشر بالخير. يقول قال اسمع يا ولد، أنا من يوم أنك صغير عندي كنت حاب أكافئك، لكن كنت أنسى أشغالي كثيرة يعني ما وأنت دائما قدام عيني ونسيتك. فشفت اللي جبتها أنت وأبوك من الخليفة، تراها لك هدية، خذها من بابها لبيتكم، تراها لك 500,000 درهم اللي كانت تحسين أحوال عمارة من الخليفة. أخذها الفضل بن الربيع اللي كان يخدمه وهو صغير. يقول في الفضل يقول فكانت بدايتي في الثراء، يعني خلى الوزارة على جنب، بدايتي في الثراء 500 ذي اللي أعطانيها من وأنا صغير عرفت أرتبها. فهذا الفضل ابن الربيع من موالي عثمان بن عفان، والبرامكة اللي قلدهم الفضل طبعا، وكان من أحد أسباب فتك البرامكة أو فتك هارون الرشيد بالبرامكة الفضل بن الربيع هذا، لأنهم كانوا ينافسون على دي غير الأشياء اللي ارتكبوها في عهد هارون الرشيد وفتك بهم. وكانوا البرامكة وزراء للعباسيين واخوان هارون الرشيد من الرضاع، يقلدون عمارة اللي هو من موالي العباسيين. فإذا ذولي هم الوزراء كذا فما بالك بالخلفاء وش يسوون، مع ان اغلب بداية من ابو جعفر المنصور اللي كذا وزراء يعطون العطاء، كان ابو جعفر المنصور مشهور عنه انه ممسك للمال ما يعطي، بخيل يعني بصفتنا اليوم انه بخيل، رجال يمسك الدراهم. فهذه قصة عمارة، وان شاء الله نلتقي في الحلقة القادمة بإذن الله. والحركة اللي نحبها أنا إليه ستوب، أستودعكم الله في أمان الله.